السلام عليكم ومرحبا بكم واحد الفيديو جديد ديالنا هاد المره ان شاء الله غتمشيو معنا لواحد المدينه اللي زوينه بزاف في السود ديال المغرب، جنوب ديال الصحراء المغربيه اللي كلشي كيتمنى يزورها. ما غاديش نطولوا عليكم، خليكم معنا باش تعرفوا على هاد المدينه. انا حدا لاكار ديال كازا الوزيز، غنمشي لمراكش. بقى لي شي ساعه تقريبا، هادشي صعب بزاف موت. الحمد لله بيان اغيفي مراكش. دونك انا ان شاء الله عندي الفول مع 10 الصباح. يلا وصلنا دابا الحمد لله. السلام عليكم لي زامي، صباح النور، كي صبحتو مزيان؟ هادي 7:11 ديال الصباح تقريبا هنايا. دابا كنتسنى الطاكسي ان شاء الله باش يوصلني للايغوبور. في حقيقه جو زوين هنا في مراكش، ولكن حنايا ما نقدروش نبقاو اليوم في مراكش حيت ان شاء الله عندنا الطياره مع 10 الصباح. خليكم معنا. دابا غندخلو للسوق. دابا راني في الايروبور ديال مراكش ديال مراكش. ان شاء الله بقى شي ساعه تقلع الطياره الفول، دونك حنا كنتسناو دابا ان شاء الله. بون دابا قلعات الطياره، غادي في اتجاه ان شاء الله لايغوبور ديال الداخله من هنا من مراكش. الوقت تقريبا شي ساعتين وربع، 2h15. لو بري الي روتور سي 1300 درهم، ويمكن تزاد مع لي فاكونس ولا لا هوت سيزون. بالنسبه للناس اللي كيسولوا علاش مشى من مراكش ما مشاش من كازا، على حساب لا ديسپونيبيليتي، حيت كازا لقيتها عامره ويلا قطعت ديجا واحد 3 جوغ دابا باش مشيت، داكشي علاش. الحمد لله بيان غيبه داخله كما كتشوفوا. واحد الريح راه هادشي راه بنادم كيطيرو، ماشي الشعر كيطيرو وبنادم كيطيرو. كاين الريح بزاف. الباب ديال المطار حاجه السيد هذا هو حماده لاباكوجو. انا راه جاي من كازا بهاديه، جاي من كازا على مثل الدراجه الناريه السي 50 السي خفلي. والله الا من كازا للداخله بالله. دير مع شي 20 يوم ريحه. هادي واحد الريستورون في 25 اون فاس مع ليل دراغون. كيديروا لي زويط ولي بلا، داكشي زوين عندهم في الحقيقه. دونك هنا الداخله معروفه بالبواسون لي زويط وكلشي هنا. فيكي درتي لي سميه عينين عنده. كما كتشوفوا معايا هذيك هي اللي دراغون. دابا البحر راه طالع، كيخصنا نتسناو حتى يهرب البحر عاد ندخلو. الباطوات ولا داكشي كاع اللي كيكون هنايا ما لقيناش مالوغوزمون.
كما كتشوفوا دابا البحر هرب، دابا عاد بدينا ندخلو تقريبا، بقينا كنتسناو حتى شي 7 د العشيه عاد. هادي بوجنيبه كتاكل عباد الله حوجه رائف. اللي كيضرب الحوت. هنا من بعد 45 دقيقة ديال مشي في وسط الماء قدرنا نوصلوا لليل دو دراغون. الناس اللي دخلوا بحال هكا بحال اللي دخلنا حنايا، حاولوا ما تبقاوش بزاف تما لان راه الماء كيرجع دغيا، ولا مشات رجع الماء راه خصكم تقريبا واحد 12 ساعة حتى 14 ساعة باش يلاه يهرب البحر. هنا مع الريح مجهد ما يقدرش يتسمع ليا لي زوديو ديال لي فيديو. بون هنايا كيف ما كتشوفوا خصنا نطلعوا للقمه ديال هاد الجزيره، الفوق ديالها فيها واحد المنظر زوين، واحد لا فيو لي اكسترا اوردينير. واخا الريح كان مجهد ولكن قدرنا اننا نطلعوا للفوق ديالها. فين الشاف؟ تحكمتي يا الشاف، السلطعون سميتو. كيف ما كتشوفوا معايا هذه اعلى قمه ديال ديال الجزيره اللي فيها واحد دو فاس. والفاس اللي مليه هو اللي فيه واحد المنظر اللي زوين بزاف. كيف مشوا معايا داك الراس اللي في الجهه اللي مليه داير بحال الشكل ديال شي دراغون من الراس ديالو، داكشي سما هو ليل دو دراغون. بون هادي البارتي الاولى ديال الفيديو ديال الداخله. ان شاء الله غادي نديرو الدوزيام بارتي و التروازيام بارتي اللي غادي نزورو فيها بلايص اخرين. نتمنوا ما نكونوش ثقال عليكم ونكونوا خفاف، و ميرسي ا بيانتو.